ايضا من الفراغات اللي برضو يعني احنا محتارين فيها شويه. يعني قصه رحيل اسماعيل الحبروك، وهي يعني قصه يعني فيها تضارب. وانا شخصيا مثلا قريت، كان الكاتب احمد عباس صالح كان عامل كتاب اسمه عمر في العاصفه. بيتكلم فيه عن يعني الفترة اللي هو قضاها كصحفي وكذا، والحاجات الكتيرة اللي حصلت، وما بين سجون، ما بين اعتقالات، ما بين منع من الكتابة، شيء من هذا القبيل. وذكر انه صلاح سالم اللي كان في الوقت ده رئيس مجلس إدارة جريدة الجمهورية، شال يعني اسم اسماعيل حبروك من على التلويثه. اسم اسماعيل كرئيس حبروك من على التلويثه، وان ده ادى ان الوالد كان عنده يعني حاله الضغط كان بيعلى عنه. احباط. بس هو كان قبل الواقع، يعني ان هو عنده ضغط دايما بيرتفع وكده. فانه الاحباط اللي حصل له ده هو اللي ادى الى سبب النزيف اللي حصل في المخ. بينما في رواية أخرى ودي رواها الأستاذ موسى صبري في الأخبار، دي بعد وفاة إسماعيل الوالد إسماعيل حبروك، في صفحة تأبينية كده كان هو كاتب فيها، وكان كاتب فيها سعد الدين وهبة. فكانوا ذكروا في هذه المقالات ان هو كان وقعة النزيف اللي حصلت له دي حصلت وهو في نادي الجزيرة وبيتابع مباراة تنس مع موسى صبري ومع كمال الملاخ. خلينا نقول الحقيقة، الأسماء اللي حضرتك كلهم ذكرتهم في إعداد الأموات، لكن أنا بدافع عن الحقيقة، مش بدافع عن زيد ولا عبيد. جميل. كويس. من قتل اسماعيل الحبروك حقيقة هو موسى صبري، في مشادة حصلت بينهم وفي الجمهورية، وراح ابويا يعني ضغطه كان عالي، وروح البيت وحكى لأمي الحكاية. وتاني يوم جاله النزيف في النادي، ونقل إلى أقرب مستشفى كانت قريبة من نادي الجزيرة، كانت مستشفى الجمعية الخيرية الإسلامية الشهيرة بمستشفى العجوزة. أما عن صلاح سالم، هذا ليس دفاعا عن صلاح سالم، فهم في دار الحق ونحن في دار الباطل. صلاح سالم أصدر قرار من مجلس قيادة الثورة بمرسوم وقرار جمهوري بأن تتقاضى أسرة إسماعيل الحبروك معاش وزير. أيوه. لأن كانت مدة خدمته قصيرة، فالتأمينات بالتالي هتبقى قليلة قوي، وده اللي ساعد أمي في إنها تتولى الصرف عليا أنا وأخوي رحمة الله عليه حتى تخرج. أخويا اتخرج من كلية الطيران وأنا اتخرجت من كلية آداب، ده ساعدها على إننا نعيش في، مش هقول في رغد من العيش، انما في مستوى لائق دون السؤال. ايوه. فده كان بفضل صلاح سالم اللي كان بيحاول يلقي احمد عباس صالح التهمه عليه على اساس انه يعني بينتقم من بيطول قامه كبيره، وربما بسبب خلاف صحفي بين احمد عباس صالح وصلاح سالم. كمان في حاجه مهمه، يعني معلومه كمان احنا يعني قرأناها، انه حكايه ان شيل الاسم من على الترويثه دي ما حصلتش، وعلى العكس تم. على العكس صلاح سالم اصدر قرار بان يظل اسم اسماعيل حبروك على التلويثه سنه كامله بعد وفاة، ولم يرفع الاسم الا بعد وفاه صلاح سالم. يا سلام. فده سبب شيل الاسم. يعني هو طبعا الحقيقه يعني ان الحاجات دي يعني تحتاج الى بحث تاريخي مدقق،
وبره، لانه بعض الناس اللي بتقدم شهاداتها للاسف الشديد ان الشهادات دي بتبقى مصبوغه ب اهواء شخصيه. اهواء شخصيه. سؤالي يعني في هذه الحلقه او اللي هختم بيه هذه الحلقه، كل هذا الهدير العظيم من كتابة شعر لكتابات صحفية لكتابات في القصة لذكريات، ما أوحتلكش وأنت صاحب القلم الصحفي إنك تكتب كتاب عن الوالد العزيز؟ شوف يا أستاذ جمال، وكأنك نكشت في قلبي. أنا كنت بصدد كتابة كتاب عن إسماعيل حبروك، وحقيقة الأمر يؤسفني إني أقول لك إن إحنا شعب مش قارئ، وإن إحنا شعب سميع أكتر منه قارئ. ففكرت إني أعمل ثقافته سمعية أكتر منها ثقافة بصرية أكتر. ففكرت في إني أعمل كتاب عن إسماعيل حبروك، وأرفق به CD بأحلى 20 أغنية عاشت في الوجدان ما بين وطنية وعاطفية. فالقارئ هيشتري الكتاب عشان يسمع الأغاني. أيوة. فما يسمع الأغاني وتعجبه فيقرأ الكتاب. كويس. وأنا كنت ناوي، ربنا يقدرني اني اطبع هذا الكتاب بهذا CD على نفقتي، على ان يخصص دخل هذا الكتاب لاوائل الخريجين من مدرسة اسماعيل حبروك، على ان توزع في ذكرى ميلاده وليس وفاته. أيوة. وذكرى الميلاد اهم بكتير، لانها ميلاد لشاعر وميلاد لقاص. صحيح. فانما الرحيل بتبقى دايما مصحوب بالدموع. صحيح. عكس الميلاد اللي مصحوب بالفرحة. وربنا يقدرني واعمل كده. لكن اخشى ما اخشى ان جمعية المؤلفين والملحنين تقول لي حق المؤلف فين وحق الملحن فين. هو فيما يخص الكتاب لا غبار يعني. لا الكتاب لا، انا بتكلم على CD. والCD والله يعني في اكتر من وسيله تسمح بانه السيديهات تنزل ان شاء الله مع يا رب مع الكتاب ان شاء الله باذن الله. وخصوصا معروف ان ده هيبقى عمل خيري يعني لسه تربحي ولا بالتاكيد. ونتمنى ان احنا يعني نشهد صدور هذا الكتاب يا رب ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. الحقيقه يعني انه الكلام عن قيمه عظيمه زي اسماعيل حبروك، قيمه عظيمه في حياتنا، مازال عطاؤه مستمر حتى الآن وحتى الغد بإذن الله. يعني حديث لا ينتهي. وإحنا في عوام في بحر الكلام بنشكرك على هذا التدفق وعلى كل هذه الذكريات، ونعتبر أن حضرتك ضيف دائم ان شاء الله باذن الله. ده شرف ليا. الله يخليك. اولا انا اللي بشكرك يا استاذ جمال، وبشكر طقم العمل كله من مخرجين لمصورين للمعده اللي قامت بدور عظيم لا استطيع انكاره، والمجهود اللي بذلته في البحث في دهاليب الصحافه ودهاليزها، وخصوصا مش هسمي جرايد انما هسمي الاتجار بالصور وبالمعلومات يعني لإظهار الحقيقة ولإظهار اسم يليق بصور موجودة عندكم فاتجروا بيها دون ذكر اسم دور نشر أو صحف. ألف شكر. ده أنا اللي شاكر يا أستاذ حسين، وعلى وعد بلقاء دائم ومستمر معكم عوام في بحر الكلام.